ايه فرانسيس؟ قالت له بعضهم هو والمرأة قاعدين من يتشمسوا، قال له يا حدا قد ايه مبيك كل ما تفرش خجراكي بدمع عيوني. قلت له طيب هات الكالوت تنلبسه، قال ليش بدك فيها فيش دبين هلا. هذا قديبك انت والكالوت، اذا بتاخذوا منك شركة اسلحة بيصنعوا منه اسلحة كيماوية. قالت له نقلع من هون ورا، قال لها نقلع من هون انت، انا على كل حال بحب النسوان اللي عندها صدر، قالت له انا بحب الرجال اللي عنده بيت. لغيته عملوا مسابقة بالضيعة، مين طقطق على البيضات؟ عملوا مسابقة بالضيعة، زاخيا قال لهم بدفع $1000 ليلي بخلي الحمار يضحك. فات تنسايك على الاب وظهر الحصان غاشي من الضحك. قال له ايش قلت له؟ قال له قلت له تبعي اكبر من تبعك. صار يضحك. قال له طيب بعطيك 2000 اذا بتبكي. فات عليه حكيوا كلمتين وظهر صار يبكي الحمار. قال له ايش قلت له؟ قال له فرجيته علي. رامي انا بدي اقول لك هالنكته هيدي. هيدا ابو عبد قال له لابنه روح جيب لي فازلين. راح ابو عبد جاب له فازلين على اساس يعني، واجى ربع ساعة بيطلع الصوت الله لا يوفقك يا عبد. امه الله لا يعطيك العافية يا عبد، شو عملت؟ ابو عبد منه عارف شيء، اجت العالم على اصوات امه وابوه، دق الباب، فتح الباب عبد، قالوا له يا عبد شو في؟ قال له والله ما بعرف بس الهيئة مغلبط جايب آلتك. حبيبي قال لي ايه؟ قلت له بتاخذنا مشوار انا واخت مرتي الله يرضى عليك، بروح انا وياك على البحر. قال لي تكرمه. هو عم بيسوق هيك عم بحشش عم بحشش عم بحشش، سكر الشبابيك عم بحشش. وصل على البحر هيك على المارينا صف، قال لهم يلا انزلوا هلا بالحق هون. قلت له ما تتاخر حبيبي، قال لا لا. فتحت الباب نزلت، فتحت اخت مرته نزلت، قامت اخت مرته شو؟ نسيت الجزدان. ترنم ترنم، طلع هيك يا الله دخيلك الله، ترنم ترنم، شو هيدي الهبلة نسلت لي الجزدان هون هلا فست لي راسي، تللم تللم. حط ايده بالجزدان هيك شوي، سكت التليفون، حط ايده هيك، ايه شو هيدا؟ وعي، شال لقى بلاستيك. طلع هيك فيه جن خوي، اسمه vibrator بالانجليزي. خلص قلناها عادي، خلوهم عنا زعران فرد مرة. شوي نطت مرته من بعيد هيك وركضت ركضت ركضت، قالت له شو بك حبيبي صار لي ساعتين ناطرتك، طب قوم. قال لها ما تتلي همي، قاعد مع عديلي بالسيارة. نصحان خليل نصحان. ايه ابو عبد اجى على مرته قال لها ليك اكيد اجى على مرته عم بده يجي جايب لك باز جديد ما حدا عامله بعد. قالت له لكن لا اركض على اوضة النوم قبل منك. فات على اوضة النوم قال لها بس وينك؟ انا وعم بعمله، ما بدك تكوني عم تطلعي، بدك غمضي عيونك. فات لجوا عربش على العالي هيك وعلى اساس بده ينفذ البوز، قام زحتت اجره شوي صغيرة هيك نجي اجى على راسه. قال اه اه اه، قالت له شو هالبوز بتنبسط فيه لحالك؟ هشام بيرت ما فيها تزيح الصورة، فيها تزيح إذا شو هاي بالون شو تحطوت بالنكتة، بس إنه مبين شيء sorry ما أبو عبد. ايه أبو عبد، قال له عبد تعال لي، بتروح على الصيدلية بتجيب لي فياجرا. قال له فياجرا بابا؟ قال له ايه فياجرا، روح جيب لي فياجرا. شو قال لك معي؟ روح جيب لي فياجرا. راح المحل، فات على الصيدلية، قال له مرحبا. قال له أهلا عبد. قال له وحياتك بقول لك أبو عبد بده فياجرا. قال له ايه خذ هيدي علبة. قال له بتعرف كيف بتاخذهم؟ قال له لا، كيف بده ياخذهم؟ قال له بياخذهم كل ساعة 24 حبة. كل ساعة 24؟ كل ساعة 24 حبة. كل حبة 24 24 حبة. كيف؟ حبة كل حبة 24 ساعة. شو بدك يعمل عبد؟ راح لعند بيو قال له كل ساعة 24 حبة. قال له عن جد؟ كل ساعة 24 حبة، طاق طيق طاق طيق. جند فات بالحيط. رجع راح لعنده عبد على الصيدلية، قال له شو سويت؟ ولا اخترب بيتنا. قال له ليه شو في حبيبي؟ خير ان شاء الله. شو بي ابو عبد؟ بوشي؟ قال له شو بوشي؟ امي اعطتك عمرها، الصانعه فات الطوارئ، انا عم توجعني وجايني اختك يا اخو. ذكرني ذكرني بوحده، هيدي قديمة كتير بس ذكرتني فيها. قال طلعوا ناس من بيروت يصيفوا بالضيعة، تعرفوا على خواجة تنسى، قال له لا يا تنسى، تعال شي ليلة نجرب نبدل النسوان أنا وياك. فكر فيها تنسى، هيك قنينة ويسكي هو موهبة. قال لك ليش لا عم، أنا 40 سنة أنا وهالمرة بحط إيدي لتيزة ولا لتيزة بقاش حس بفرق. بدلوا النسوان هون ليلة، خلصوا جا الزلمة قال له تنسى، قال له ايش بك؟ قال له لايك عملت لها دق دق لمهيبة بتعيش كل حياتها ما بتنساه. قال له لايك تنسى، وانا عملت لها دق لمرتك تعيش انت. ابو عبد حابب وحده كل يوم كل يوم الصبح بيجي تحت بيتها بيقول لي شو يا طوبرينه ما حترضي علي وتخليني اطلع؟ بتقول له حمى تحرقك، روح خفي طريقك. ثاني يوم بيجي بقول لها شو يا طوبرينه والله العظيم مشتاق لك اني وما عم فيني اقعد بلاك. بتقول له عم بقول لك روح مطارك هلا خلص روح كفي طريقك. ثالث مرة قالت خلص بدي اقول لجوزها ما بقى في مجال. راحت قالت له لجوزها، قام قال لها جوزها بس تيمرو قولي له طلع. قالت لك يا رجال كيف؟ قال لك شو بدك انت؟ ماني بكون قاعد بالبيت ناطره. مرق ابو عبد قال لها شو يا عمري؟ حترضي علي ولا لا؟ قالت له مبلي طلعت اقول لك. طلع لفوق كان لقطة جوزها وعمل له غير شكل. حلو الواحد. بعد فترة من الزمن قامت هي اشتاقت، صارت واقفة ناطرته لابو عبد. مارق ابو عبد هيك، قالت له ابو عبد، قال لها شو بيك؟ قالت له مشتاقت لك كثير. قال لها ايه؟ قالت له طلع. قال لها جوزك فوق؟ قالت له لا لا ما فوق. قال لها شو بتطلع سوا؟